الله الرحمن الرحيم. أجمل وأطيب التحيات نقدمها لكم أعزائي المشاهدين الكرام من تلفزيون دولة الكويت والقناة الرياضية في نقل حي ومباشر للمباراة التي تجمع بين المنتخب السعودي الشقيق ومنتخب سوريا الشقيق ضمن نطاق بطولة الديار العربية لمنتخبات غرب آسيا تحت 19 سنة على وجه التحديد في الدور قبل النهائي لهذه البطولة التي أقيمت أو تقام في الطائف في المملكة العربية السعودية الشقيقة في مدينة الملك فهد الرياضية على وجه التحديد. في المنتخب السعودي الآن كلاهما ب5 نقاط وبالتالي تأهل كصاحب مركز أول دفوعا بجماهير الكرة العرضية والرأسية والإنقاذ الدفاعية في اللحظة الأخيرة من المبدع هجوميا والمتألق راكان. إبعاد عمر سويدان، ترجع مرة ثانية، لا زالت أقرب الكرة، تغيير لعب بشكل جميل جدا للظهير الأيمن المتقدم الكرة العرضية ولكن بعيدة تمام. انذار هالاند، عبد تغيير لعب بشكل جميل جدا عن طريق زياد الغامدي. الكرة العرضية الآن حلوة ولكن بعيدة، سهلة لعمر. الكرة والتقدم والاختراق والكرة العرضية يذهب للحل الفردي في التقدم. همام محمود الكرة العرضية يبحث عن أنس دهان ولكن أنس دهان كان متواجد أقرب لي الكرة الأمامية مهند المصطفى ولكن ما توصل إلى أنس دهان. سهلة وصاحب هدفين في البطولة طلال الكرة، نعم ينجح الآن الأخضر وعن طريق سعود هارون من تسجيل هدف التقدم في هذه اللحظات. هكذا يرتقي من ركلة الزاوية ويضرب بالراس في مرمى الحارس سويدان في مرمى المنتخب السوري. سعود هارون بالراس يسجل أول أهداف الأخضر في هذه المباراة. سعود هارون يسجل هدف التقدم للأخضر السعودي. 26 درجة مئوية هناك في الطائف في أرضية الملعب نتكلم. وسجل ووضع التقدم والهدف. فرحة الشمراني ضاعت من الشمراني كرة في مثل هذه الأجواء، في مثل الكرة العرضية الرأسية ضاعت كرة الهدف الثاني للمنتخب السعودي. جماهير السعودية تفرح وتشجع وتدعم وتساند. حكم مباشرة هنا لمسة اليد على زكريا رمضان، تمريرة البينية، حسن المحمود مغطي. الله وراية وتسلل. همام إلى زكريا رمضان إلى همام ولكن سلطان العيسى. أعزائي المشاهدين الكرام، تلفزيون دولة الكويت ونهائي لهذه البطولة. الفائز سيقابل الإمارات في المباراة النهائية بعد غد في 5 من يوليو. يبحث عن الهدف الثاني، يفتح لنفس الزاوية، يبحث عن التسديد ولكن التمريرة البينية والآن تسديدة. فرحة الشمراني، كرة عالية تعتلي العارضة لمرمى الحارس عمر سويدان. مهند المصطفى يبحث عن كرة ثابتة، يلعب الكرة العرضية والمتابعة مرات مقطوعة من أمامه. السلام بشكل جميل، زياد الغامدي إلى سعد حقوي اختراق. يا الله يا
سعد حقوي يسعد الجماهير السعودية بهذا الهدف الفني المدروس للمنتخب السعودي، ونقدر نقول الهدف الذي يريح الجماهير، يطمئن المدرب ويفرح اللاعبين. سعد حقوي في الهدف الثاني للمنتخب السعودي، مهارة فردية عالية تماما للمنتخب، طايح في أرضية الملعب. هذه كرة الهدف الثاني، سعد حقوي هدف جميل، ضرب اثنين بالأولى واثنين بالثانية وحطها في أقصى الزاوية مالها. الله المخرج هدفين مقابل لا شيء للمنتخب السعودي والمنتخب السوري. البينية الثالث الآن، طلال حجي ضيعها طلال. المنتخب السوري همام محمود يطلع، همام محمود ويدخل أحمد صوفي، ولما تسحب لاعب الفريق المنافس ممكن زياد الغامدي، ركلة جزاء للمنتخب السعودي، تسحب الفريق المنافس يتقدم، هناك مساحات، هناك فراغات، وهناك ركلة جزاء للمنتخب السعودي يأتي بها بمهاراته زياد الغامدي. علي دوشي يعلن عن ركلة جزاء ويأمر لاعبي المنتخب السوري بالابتعاد. هذه هي هنا داخل المنطقة. طلال حجي وعمر سويدان حكم اللقاء يطلق الصفارة. طلال ذهب للقوة، لم يذهب للدقة، ضيعها، أطاح فيها، ضيع فرصة الهدف الثالث لفريقه. إلى مهند المصطفى، ما يعرف يلعب بالقدم اليمين أو الحذر، كل الحذر من هذا اللاعب الخطير. لا الكرة الأمامية زياد، أو نوعا ما بعد ركلة الجزاء قلنا ممكن تعطي معنويات للمنتخب السوري، وهذا اللي زياد الغامدي قدم مباراة كبيرة وأداء مميز. يطلع زياد الغامدي. بعض التعليمات من المدرب محمد عقيل. هذه الكرة العرضية اللي مرت من أحمد الكالو، اللاعبين يستغلون الفرصة لتعويض نقص السوائل، شرب بعض المياه. ممكن يحط لنا ركلة الجزاء المخرج لكن ما حطها، ممكن يحطها بعد شوي. حكم ينبه أحمر. والله يعني اللي قاعد يحصل في دكة البدلاء التراجع. كرة الأمامية راية وزكريا رمضان يرجع على القدم المفضلة اليسرى، يلعب الكرة العرضية. الله على هذا الإنقاذ والإبعاد في اللحظة الأخيرة. بدأ المنتخب السوري، هذا اللي تكلمنا عنه، بعد كرة العرضية إبعاد واضح جدا. محمود البري في الخطأ، آخر ربع ساعة في الوقت الأصلي لهذه المباراة. كرة أمامية في وسط الملعب، بسام هزازي إلى اليهيبي، عمار اليهيبي، عمر عمار من نجوم هذه المباراة. هنا عمار اليهيبي، هنا الخطأ ضد والاحتفالية الجميلة التي تقدمها في مدرجات استاد مدينة الملك فهد الرياضية في الطائف. المصطفى علي الفهمي، هذه الكرة الماضية، فرحة الشمراني. الله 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 الله، سعودي يلعب، يبدو بأن هناك تغيير قادم. نعم، إتاحة الفرصة من حكم اللقاء زكريا رمضان ومحمود البريه. الآن عمار اليهيبي يمر، اليهيبي تمر، الانطلاق الآن، الكرة العرضية تبعد من العرجة، ترجع لسعد حقوي. يا الله يا سعد حقوي، بأخلاق وروح رياضية عالية تماما، يطلع ما يبي يضيع وقت نهائي. بدأ
التوقف يزداد نظرا للاصطدام عن مرمى الحارس محمود البريه. زكريا وين اقرب للمنتخب السعودي. الانطلاق الان، الكره العرضيه، وين العرضيه؟ العرضيه يبحث عن كره طويله. محمد علاء ايمار تنقطع من امامه، ترجع له، يفقد الكره. في هذه المباراة يلعب الكرة العرضية آنس دهان، ولكن في هذه اللحظات أعزائي المشاهدين الكرام تلفزيون دولة الكويت إلى المباراة النهائية. هارد لك وحظا أوفر للمنتخب السوري الشقيق بهذه الخسارة. أعزائي المشاهدين الكرام، نتمنى أن نكون قد وفقنا في نغم مجريات وأحداث هذه المباراة.